بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله راح ناخذ البحر الكامل، وهو آخر الدروس في الفصل الثاني للصف العاشر. وقبل ما أشرح هذا الدرس، يا ريت إنه هذا الدرس ما كان في الصف العاشر، لو كان في الأول ثانوي في الفصل الثاني أو في التوجيه في الفصل الثاني، لأنه هذا البحر من البحور الصعبة للصف العاشر. طبعا هذا بحر الكامل، في منه تام وفي منه مجزوء. الآن التفعيلة الرئيسية في بحر الكامل، الأبيات السابقة من بحر الكامل، تلاحظ أن يتكون من 6 تفعيلات، في كل شطر 3 تفعيلات. طيب، تلاحظ أن التفعيلة التي تكررت في البيت الأول، هي البيت الأول: متفاعل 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 متفاعل. طبعا هاي التفعيلة هي التفعيلة الرئيسة أو الأساسية. من هاي التفعيلة الأساسية بيكون هناك في 5 تفعيلات فرعية. التفعيلة الأولى متفاعل ومتفاعل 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 ومتفاعل. 5 فرعيات للتفعيلة الأساسية. عشان نقدر نعرف هذا البحر شو اسمه من خلال التفعيلات بعد التقطيع، لازم نحفظ هذا المفتاح: كمل الجمال من البحور الكامل، متفاعل متفاعل متفاعل. طيب، في عندنا هون 4 أبيات في البحر الكامل. البيت الأول: أرق على أرق ومثلي يأرق، وجوى يزيد وعبرة تترقرق. الآن مكتوبة بكتابة عروضية، وموجود تحت كل حرف مقطع، إما قصير إذا كان حرف واحد، وحرفين بكون مقطع طويل. في البيت الثاني: مهما يكن فرح فليس ببالغ، فرح اللقاء وما به ميعاد. في البيت الثالث: لو كنت تصدق حبه لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. في البيت الرابع: أما الخليل فلست فاجعه، والجار أوصاني به ربي. الآن من خلال التفعيلات الموجودة في تحت كل بيت، نجد أن هناك 6 تفعيلات. في التفعيلة الأساسية زي ما حكينا متفاعل. لاحظ التفعيلة الفرعية الأولى متفاعل أجت في البيت الثاني، وجد في البيت الثاني متفاعل، وهي التفعيلة الفرعية الثانية. في عنا تفعيلة ثالثة متفا، وعنا رابعة متفا. الآن التمرين في البيت الأول في هذا الدرس، التمرين الأول في هذا الدرس، في عنا 5 أبيات. 5 أبيات. الآن راح يكون في نهاية الفيديو حل لل5 أبيات من خلال الكتابة العروضية، من خلال المقاطع الطويلة والقصيرة، ثم كتابة التفعيلات. الآن خلينا نأخذ البيت الثالث: ولقد ذكرتك والرماح نواهل مني، وبيض الهند تقطر من دمي. الآن لو قطعناها مقاطع كتابة عروضية ومقاطع طويلة وقصيرة،
تطلع عندك متفاعل متفاعل، وعندنا متفاعل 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 متفاعل. الآن البيت الرابع شو بقول؟ الأم مدرسة إذا أعددت شعبا طيب الأعراق. باقي الأبيات إن شاء الله بتلاقوها محلولة من خلال النموذج اللي راح أعطيكم إياه في نهاية الدرس. الآن هذا التمرين كله في البحر الكامل التام. أما يأتي البحر الكامل مجزوءا بحذف تفعيلتي العروض والضرب. تفعيلة العروض هي آخر تفعيلة في الشطر الأول، تفعيلة الضرب هي آخر تفعيلة في الشطر الثاني. وحتى يكون هذا الكامل مجزوء لازم نحذف آخر تفعيلتين، كما تلاحظ هنا تفعيلتين في كل شطر. لاحظ البيت المجزوء بقول ناري على شرف تأجج للضيوف السارية. الآن مكتوب كتابة عروضية ومقطع بالمقاطع القصيرة والطويلة، وكمان في عنا التفعيلات في هذا البحر. في التمرين الثاني هون في عنا فصل الأبيات، فصل الأبيات. وزي ما أنت شايف الفصل في البيت الأول الناعمات القاتلات المحييات. الفصل أجا بين حرف الألف والتاء في البيت الأول. في البيت الثاني بين في كلمة وللبحار بعد حرف الألف. في البيت الثالث جاءت بعد في كلمة بارقات بعد حرف الألف. ويمسي ويصبح طالب الدنيا، والدال هنا مشددة تأخذ عنا أد زي ما أنت شايف في الحل هون أد دنيا تكون أول كلمة في الشطر الثاني. في التمرين الثالث في عنا أربع أبيات. إذا بتقطع هاي الأبيات تجد فقط مجزوء الكامل أو بحر الهزج. ومثل ما حكيت لكم إنه يا ريت إنه هذا البحر يكون الذي ألف الكتاب إنه هذا البحر لم يكن في الفصل الثاني من الصف العاشر. أنا بقترح يكون في الفصل الثاني من الصف الأول ثانوي، أو في الفصل الثاني للتوجيهي أو للثاني الثانوي. الآن هاي الحل الأبيات. البيت الأول مقطع كتابة عروضية، ثم مقاطع طويلة وقصيرة. البيت الثاني مكتوب كتابة عروضية مقاطع قصيرة طويلة. كمان عندنا البيت الثالث مكتوب كتابة عروضية ومقطع أيضا مقاطع طويلة وقصيرة. وهي عندنا البيت الرابع وعندنا البيت الخامس، وبنكون أنهينا درس العروض وكامل الدروس للصف العاشر في الفصل الثاني، مع تحيات الأستاذ موسى الدبس، مدرسة عين الباشا الثانوية. شكرا لكم.